والله ما أنصح وإنما آمر. حقيقة ينبغي نحرص على هذه القضية. الآن الجو حار جدا يعني، والحمد لله على كل حال. ما أن كل إنسان يضع سطلا من الماء أو طشت أو شيء كذي عند بيته للطيور الحيوانات هذه التي يعني لا تجد، أحيانا تبحث عن الظل، تبحث عن الماء لا تجده. فلو وضع كل إنسان عند بيته يعني طاسة فيها شيء من الماء ويتعاهدها بين فترة وأخرى، يضعها في مكان ظل تشرب منها الطيور أو الحيوانات أو غيرها، فهذا طيب. وينبغي التنبه لهذا حقيقة، ينبغي التنبه لهذا. غير طبعا الأوادم البشر، إذا كان رأيت إنسان في حر توصله مثلا أو تطعمه أو تدخله إلى بيتك. المهم أن نراعي غيرنا سواء كان من الآدميين أو غير الآدميين. جزاك الله خير.